بسم الله الرحمن الرحيم. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. يا عجيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا رؤوف. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. يا الله يا معروف يا الله، يا منان يا الله. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. يا ديان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. يا عجيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا رؤوف. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. يا الله يا معروف يا الله، يا منان يا الله. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. يا ديان يا الله، يا برهان يا الله، يا سلطان. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. يا جميل يا الله، يا قريب يا الله.
حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا عجيب يا الله يا مجيب يا الله يا رؤوف حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا الله يا معروف يا الله يا منان يا الله حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا ديان يا الله يا برهان يا الله يا سلطان حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا جميل يا الله يا قريب يا الله حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا عجيب يا الله يا مجيب يا الله يا رؤوف حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا الله يا معروف يا الله يا منان يا الله حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا ديان يا الله يا برهان يا الله يا سلطان حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك